أيها الأحبة، هل خلق الله تعالى إنسانا معصوما لا يخطئ حاشا الأنبياء والمرسلين؟ ابحث في الأرض كلها وجد لي شخصا لا يستفزه الشيطان ولا يورطه قليلا أو كثيرا. ابذل جهدا وأنا زعيم أنك لن تجد، لأن بارئنا العظيم الذي يعلم من خلقنا خطائين أبناء خطائين، ولم يقل لنا سبحانه برحمته لا تخطئوا، بل أمرنا توبوا إلى الله ثم يتوبون من قريب. لو جئتني بقراب الأرض خطايا ثم جئتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. الخطأ طبيعة بشرية، لهذا شرع الندم والتوبة والاستغفار والصدقات والكفارات وغيرها. الخطأ النافع ما يتبعه الإدراك والمبادرة بالاستقامة وتعديل الخطأ والانتباه له في مرات تالية، فهو من أدوات التعليم ومن سبل إيقاظ العقل وتنبيهه. يجب أن نخطئ لنتعلم ولنستقيم ولنتوب ولنوحد الرب الحكيم الخبير المحيط الذي لا تأخذه سنة ولا نوم. ولعل من مقاييس النجاح عدد المرات التي يستعيد فيها أحدنا توازنه بعد فشل وخطأ. والمربي الناجح ينبه ولا يكسر، وينهض بيده المتعثر، ويناقش باستيضاح المتجاهل حتى يلفت النظر للصواب. وكذا المدير الناجح يشرك الشخص الذي قام بالخطأ في اتخاذ القرار في عملية تصحيح الأمور التي نتجت عن الخطأ بدون تحميله الذنب، ليحتفظ بكرامته الشخصية وولائه وإبداعه. ومن مبادئ الإدارة الجيدة أن مصدر قوة المدير الناجح هو الناس الذين يحب أن يجعلهم أقوياء، ولن يكونوا أوفياء متحمسين مندفعين إذا شعروا بأنهم منتقدون وأن مساهماتهم الإيجابية غير معترف بها. إنهم يدركون أكثر أنهم ارتكبوا خطأ إذا شعروا أنهم يحظون بدعم زعيمهم على الرغم من الخطأ، وسيحاولون بجد ويعوضون ويسبقون.